روى مسلم في صحيحه عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سأل موسى ربه ما أدنى أهل الجنة منزلة؟ قال الله لموسى: هو رجل يجيء بعدما أدخل أهل الجنة الجنة فيقال له: ادخل الجنة، فيقول: أي ربي، وكيف وقد نزل الناس منازلهم وأخذوا أخذاتهم؟ فيقال له: أترضى أن يكون لك مثل ملك ملك من ملوك الدنيا؟ فيقول: رضيت ربي. فيقول له: لك ذلك ومثله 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 ومثله. فقال في الخامسة: رضيت ربي. فيقول: ولك هذا وعشرة أمثاله، لك هذا وعشرة أمثاله، ولك ما اشتهت نفسك ولذت عينك. فيقول: رضيت ربي. لا إله إلا الله. هذا أدناهم منزلة، فما أعلاهم منزلة؟ قال: أي موسى ربي، فما أعلاهم منزلة؟ قال الله: أولئك الذين أردت، غرست كرامتهم بيدي وختمت عليها، فلم تر عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على قلب بشر. قال: ومصداقه في كتاب الله عز وجل: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فماذا كانوا يعملون؟ فماذا كانوا يعملون حتى جزاهم ونظر وجوههم وقال عنهم: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. وقال: وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. فاسمع رعاك الله، اسمع رعاك الله عن تلك الوجوه: وجوه طالما غسلتها الدموع، وجوه طالما أذلها الخشوع، وجوه ظهر عليها الإصفرار من الجوع، وجوه إذا ذكرت أذعنت وذلت، وجوه ألفت الركوع والسجود فما كلت وما ملت، وجوه توجهت إلى ربها وما نكصت على أعقابها وما تولت، وجوه سارت في الدنيا بين الرجاء والخوف، رجاء دخول الجنان والخوف من النيران. لسان حالهم في دنياهم كما قال ربهم جل في علاه: إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا. لسان حالهم في دنياهم: إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا، ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا، ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا، عينا فيها تسمى سلسبيلا، ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا، عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق، وحلوا أساور من فضة، وسقاهم ربهم شرابا طهورا. ثم اسمع ماذا قال لهم ربهم: إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إذ صبرتم على طاعتي، سعيكم مشكورا إذ صبرتم عن معصيتي، سعيكم مشكورا إذ صبرتم على الأذى في سبيلي. صبرت عن اللذات حتى تولت، وألزمت نفسي هجرها فاستمرت، وكانت على الأيام نفسي عزيزة، فلما رأت صبري على الذل